السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اذا ان شاء الله في هذا الفيديو جديد غادي نتكلموا على les conducteurs et les isolants. اذا على بركة الله. Expérience. Plaçons des objets de différents matériaux entre les points A et B des circuits suivants. On a un circuit contient un pile, la lampe, les fils des connexions et on a deux points, entre les deux points, l'air, c'est-à-dire un circuit ouvert. اذا غنشوفوا هاد l'expérience دابا. قبل ما نشوفوا هاد l'expérience نحاولوا نذكروا ب les éléments d'un circuit électrique simple ayant quatre éléments. La pile, donc la pile يقدر يكون عندنا pile plat ou bien pile cylindrique، اسطواني، اما مسطح او لا اسطواني. اذا هادو بجوجهم des piles, s'appelle des générateurs. Et on a la lampe, et on a la lampe, c'est le récepteur de circuit électrique. Et on a les fils de connexion, les fils de connexion ou bien les fils électriques et l'interrupteur, comme ça, l'interrupteur. Le symbole de l'interrupteur ouvert. إذن élément de commande permettant d'ouvrir ou bien fermer le circuit électrique simple. إذا نشوفوا هاد l'expérience دابا إن شاء الله. إذا كيف ما قلنا غنشوفوا في هاد l'expérience غنحدو les matériaux اللي هما conducteurs و les matériaux اللي هما isolants. اذا قلنا plaçons des objets, قلنا plaçons des objets de différents matériaux entre les points A et B. Donc on a le pile et la lampe et les fils de connexion et le point A et le point B. إذن le pile غادي ناخذه هو هذا، إذن هذا هو le pile. Donc بالنسبة la lampe هي هذه la lampe et les fils de connexion هما هادو اللي بالحمر. إذن entre A et B هما هادو. إذن ها A et B. Donc entre A et B on a l'air. إذا غنبقاو نجربو بزاف ديال les matériaux هنايا ما بين A و B وغنشوفو واش غادي la lampe allumée ou bien il reste éteint. اذا غنبداو باول matière. On a plusieurs matières, on a le tissu, par exemple, on a l'argent, الفضة, et on a le bois, الخشب، كذلك le plastique, le papier et le fer. Et on a le verre. Donc, première matière, on testait la première matière, plastique. لكن قبل بعدا نشوفوا هاد le circuit ouvert. Maintenant, le circuit fermé. إذا غناخدو هاد ال plastique, le côté A, le deuxième côté, côté B. Donc شنو كنلاحظوا على la lampe? Elle reste éteint. اذا بالنسبه للبلاستيك ما كيسمحش بمرور التيار الكهربائي. اذا كنقولوا هاد le plastique ne laisse passer le courant électrique، لا يسمح بمرور التيار الكهربائي. اذا نحيدو هاد ال plastique. La deuxième matière, le papier. ناخذ le papier. كذلك le papier نجربو في هاد ne laisse pas passer le courant électrique. La lampe, elle reste éteinte. Le troisième objet, l'argent. L'argent. Voilà. L'argent laisse passer le courant électrique. Donc l'argent laisse passer le courant électrique. إذن l'argent est conducteur. موصل كهربائي. Voilà. Le bois. Par exemple, ما صبتش le bois. إذا خديت هاد l'exemple. Le bois. إذا voilà. Le bois ne laisse pas passer le courant électrique. Le tissu. خديت قطعة ديال الثوب. Le tissu ne laisse pas passer le courant électrique. Le fer. Le fer. Le fer passer le courant électrique. Bien. Le fer passer le courant électrique. Le verre ne laisse pas passer le courant électrique. إذا إلى لاحظتوا معايا شفنا في هاد الأمثلة جوج ديال الأجسام كيسمحوا بمرور التيار الكهربائي وما تبقى ما سمحش بمرور التيار الكهربائي. إذا هاد جوج الأجسام كان هما l'argent et le fer. Donc l'argent et le fer, c'est un métaux كينتميو les métaux المعادن. إذا كاع المعادن tous les métaux tous les métaux conducteurs électriques. إذا كاع المعادن راهم موصلات كهربائية comme l'aluminium, le cuivre, l'argent, l'or, le mercure, الزئبق. إذا هادو كاملين راهم من الموصلات. بالنسبة للعوازل les isolants، إذا هما ما كيسمحوش بمرور التيار الكهربائي. يعني إلا خديت مثلا un isolant ما كيسمحش من هنا لهنا يدوز ليا le courant électrique. اذا الا ما دازش le courant électrique من ال point A لل point B ما غاديش تشعل la lampe. اذا اي جسم درتو هنا وما شعلاتش la lampe غيتسمى isolant. بالنسبه امتى كيتسمى conducteur؟ ملي كندير واحد ال corps ما بين A et B وكتشعل la lampe. Par exemple كيما شفنا في l'argent. اذا في l'argent ملي خديت هاد côté مثلا هنا خديت la deuxième côté هنا شنو وقع؟ La lampe allumée. Donc هنا علاش شعلات؟ حقاش le courant électrique داز من ال point A لل point B، يعني يسمح هاد l'argent كيسمح بمرور التيار الكهربائي، laisse passer le courant électrique. اذا هذه هي l'expérience ديال les isolants et les conducteurs. اذا غنشوفوا دابا observations et conclusions وندوزو الفقره المواليه ان شاء الله. اذا بعد ما شفنا l'expérience observation، الله يرضي عليكم ملي تكونوا تشوفوا هذا الفيديو حاولوا تكتبوا les conducteurs et les isolants expérience، يعني une expérience تكتبوا plaçant des objets، ترسموا الرسم. من بعد ما ترسموا الرسم مباشره تكتبوا هاد observation، لان واش شرحنا دابا في هاد l'expérience. Observation si la lampe est allumée، يعني ملي كيشعل ليا هاد la lampe هادي، الا شعلات هاد la lampe، si la lampe est allumée la matière testée conduit le courant électrique. يعني الا شعلات ليا هاد la lampe، يعني ملي كندير واحد la matière testée، يعني الماده المجربه اللي كنديرها ما بين A et B، يعني الا شعلات ليا la lampe، donc هاد la matière testée كتكون اولا كتسمح بمرور التيار الكهربائي، كنقولوا conduit le courant électrique، يعني كتسمح بمرور التيار الكهربائي. اذا si la lampe est allumée la matière testée conduit يعني تتسمح بمرور، conduit le courant électrique. Si au contraire يعني la lampe éteinte، la lampe est éteinte، la matière testée ne conduit pas le courant électrique. يعني إلا مثلا إلا هاد la lampe درت واحد المادة هنا ما بين A و B وشعلات ليا هاد la lampe، donc هاديك la matière conduit le courant، تسمح بمرور التيار الكهربائي. اذا الا مش درت واحد الماده هنا وما شعلاتش la lampe, donc كيبقى le circuit toujours ouvert, يعني هذيك la matière ne conduit pas le courant électrique, يعني لا تسمح بمرور التيار الكهربائي. اذا من بعد ما تكتبوا هاد l'observation, حاولوا تكتبوا الله يرضي عليكم هاد conclusion. غادي نخلي لكم image. Conclusion: les conducteurs électriques ont la propriété de laisser passer le courant électrique. يعني كاع les conducteurs, يعني كاع الموصلات عندهم واحد الخاصيه كيسمحوا بمرور التيار الكهربائي. اذا comme le fer, le cuivre, l'or, l'aluminium. اذا هادو كلهم راهم les métaux, يعني كاع الفلزات راه conducteurs électriques. اذا حتى هاد le fil هذا البرا ديالو كاين بلاستيك لكن الداخل كاين le cuivre. داكشي علاش كيسمح بمرور le courant électrique. يعني ماشي هذا هو اللي كيسمح بمرور التيار الكهربائي, mais هذاك الشيء اللي فيه الداخل هو. مثلا قطعناه غادي نلقاو وسط منه le cuivre, donc هذاك le cuivre, c'est un conducteur électrique, mais le plastique, هاد l'emballage, le plastique, c'est un isolant électrique. اذا les conducteurs électriques ont la propriété de laisser passer le courant électrique. يعني كاع les conducteurs عندهم خاصية كيسمحوا بمرور التيار الكهربائي, comme le fer, le cuivre, l'or, l'aluminium, l'argent, le platine, le graphite, l'eau. كذلك l'eau salée. اذا الا كان عندي l'eau عادي, l'eau de robinet, راه laisse passer le courant électrique, mais ماشي بزاف, يعني غير شويه. Mais ملي كنزيد عليه الملح, on ajoute le sel, كيولي bien conducteur ولا bon conducteur. Les isolants électriques. اذا كيف ما شفنا les conducteurs, غنشوفوا les isolants. دائما les isolants العكس ديال les conducteurs. Les isolants électriques ont la propriété de ne pas laisser passer le courant électrique. عندهم خاصية ما كيسمحوش بمرور التيار الكهربائي, يعني العكس ديال les conducteurs. Par exemple, ou bien comme le bois, الخشب, plastique, le verre, le papier. اذا هادو كلهم شفناهم دابا, شفنا le bois, شفنا بلاستيك, شفنا le verre, شفنا papier. هادو كلهم في l'expérience اللي شفنا دابا حتى واحده فيهم ما سمحات بمرور التيار الكهربائي. اذا كلهم غيتسماو les isolants. علاش؟ لانهم ne laissent pas passer le courant électrique ou bien ne conduit pas le courant électrique. اذا الله يرضي عليكم حاولوا تكتبوا هاد l'expérience و l'observation و conclusion عاد دوزو الفقره الجايه. اذا غادي نخلي لكم دابا image, ديروا pause وكتبوا هاد الفقره هذه باش ندوزو الفقره الاخرى. اذا بالنسبه للقسم ربما الاولى ربما الاولى جوج او الاولى ثلاثه, الاولى جوج تقريبا, الاولى جوج. اذا الاولى جوج راه حنا كاتبين هاد الدرس هذا, غير الاولى واحد والاولى ثلاثه ربما هما اللي مازال ما كتبناهمش. ما فيها باس حتى الاولى جوج مثلا غادي يعاودوا يكتبوا هادشي او لا يعاودوا غير يفهموا هادشي مزيان. وان شاء الله دابا غندوزو الفقره المواليه من بعد ما نخلي لكم هاد image تكتبوها. اذا حاولوا تكتبوا الله يرضي عليكم هاد الفقره هذه باش ندوزو الفقره الاخرى. حاول دير دابا pause وكتب عاد ندوزو الفقره الاخرى. لا لا, دير pause ماشي دوز, دير pause. اذا la troisième, la grande 3, chaîne conductrice d'une lampe, السلسلة الموصلة للمصباح. إذا غنشوفو نوصفو هذاك المصباح, نشوفو اشنو المكونات ديالو ونشوفو شنو هي la chaîne conductrice d'une lampe. إذا la définition ديال lampe: la lampe est un dipôle électrique. Elle possède deux bornes qui sont le culot et le pôle central. Donc ملي كنقول la lampe est un dipôle, بحال مثلا la pile, حتى la pile تا هو ayant deux bornes. اذا بالنسبه la pile هو هذا مثلا, اذا عنده جوج ديال les bornes, pôle positif و pôle négatif. Donc هاد ال pôle هو pôle négatif وعندنا pôle هو هذا pôle positif. اذا كذلك حتى la lampe حتى هي ayant deux bornes, on a deux pôles, on a deux bornes. اذا عندها le borne هذا اللي بالصفر كيتسمى le culot بالعربيه القاعره، وكذلك كان عندنا هذا هو اللي لتحت، هذا كيتسمى le pneu central، بالعربيه كيتسمى العقب. اذا حتى هو dipôle. اي مثلا كاع les éléments ديال le circuit électrique simple dipôle، الا مثلا les fils هما اللي ماشي dipôle. حتى l'interrupteur حتى هو راه dipôle حقاش عنده deux bornes, première borne et deuxième borne. اذا غنشوفو الوصف ديال هاد la lampe. اذا كيف ما كتشوفوا هاد la lampe اللي هي امامكم، الرسم ديالها هو هذا. Donc عندها بزاف ديال les éléments. Donc on a premier élément هادي. اذا هادي كتسمى ampoule، الحبابه الزجاجيه هي هادي ampoule. كذلك كان عندي هنا واحد الحلقه perle، حلقه تثبيت. كذلك عندي ciment، ciment فهو الاسمنت، او لا مثلا نقدر نديرو الكولا. كذلك عندي مثلا هنايا le verre noir، زجاج اسود كيفصل ليا ما بين هذا العنصر وهذا العنصر. كذلك عندي هنا le pneu central هو هذا، هذا هو le pneu central. كذلك عندي le culot، هذا هي هذيك اللي بالصفر. وفي الاخير عندنا les tiges métalliques, on a première tige et la deuxième tige et filament، filament سوليك. هاد ال filament، هاد سوليك مصنوع من تنغستن، تنقولو سوليك تنغستن. Donc هادو هما les éléments ديال la lampe. Mais كيفاش la chaîne conductrice، يعني منين كيدوز le courant électrique في la lampe ومنين كيخرج مثلا؟ اذا نحاولوا نشوفوا بعدا هاد les éléments في هاد la lampe هادي. Donc هنا عندنا le culot، يعني القاعره، ها le verre noir، الماده العازله. هاد le verre noir اللي مرسوم هنا بالاسود هو هذا هنا، ها هو هذا le pneu central. الا لاحظتو كيبانو لينا واحد les deux tiges، ها هما طوال، les deux tiges métalliques. هاد هنا ما بين les tiges هي la perle، حلقة التثبيت، يعني هي اللي كتشد هادوك les métal باش ما تفرقوش على بعضياتهم، حقاش لا تفرقوا على بعضياتهم غيتقطع ليا le filament. الا لاحظتوا ها هو كيبان لي هنا le filament. اذا هذاك هو le filament. اذا هادو هما العناصر ديال la lampe. اذا منين كيدوز le courant électrique ومنين كيخرج بالنسبه la lampe؟ اذا غنشوفوا في هذا الرسم هذا غيبان لنا احسن. اذا اول حاجه كيكون عندي la lampe، ملي كيجي عندي le courant électrique la lampe، يعني كيدخل واحد المكان من ال première borne وكيخرج من la deuxième borne. Donc مثلا نفترضوا اما غيدخل مثلا من culot او le pneu central. علاش؟ مثلا بحال يعني مثلا خدينا هكا، soit مثلا خديت ال pneu central هو اللي هنا وكذلك العقب الاخر هو اللي هنا، غتشعل عندي la lampe. اذا حتى الا قلبتهم غادي تشعل، خص غير يوصل. اذا حتى الا قلبتهم غادي تشعل هكا. لاحظتوا؟ اذا بحال يعني soit دخل le courant من هنا وخرج من هنا، او دخل من هنا وخرج من هنا، راهم بحال بحال. Donc نفترضوا مثلا le courant électrique بدا عندي من le culot، من هاد القاعره. اذا غيمشي le courant من هنا، يعني مثلا ناخذ العكس، يعني ناخذ هاد المكان اللي كاين من هنا، حقاش هي دائريه كامله. اذا حنا ناخذ اللي كتبان لينا هنا. اذا ناخذ هنا هاد le culot. اذا شنو le contact الاول اللي دايرو culot؟ هو هاد le tige هذا. Donc le courant électrique من بعد ما غادي يدخل في هاد le culot غيصيب le tige métallique. اذا غيمشي le courant électrique مع le tige métallique. غتقول لي علاش ما مشاش من هنا؟ Donc حقاش هنا راه عندي les éléments ديال la lampe راه فيهم حتى هما les conducteurs وفيهم les isolants. Donc راه كيمشي le courant électrique غير مع les matières اللي هما conducteurs. اذا غيمشي مع le tige métallique 1، غيوصل هنا عند filament. Donc كذلك le courant passe par le filament et le tige métallique 2، غيوصل حتى لعند le pneu central. Donc شحال داز من عنصر هنا؟ 5 éléments: le kilo, le tige métallique 1, filament, tige métallique 2 et pneu central. Donc هنا عندي بزاف ديال les éléments. غنصنفوهم، نحاولوا نصنفوا كاع les éléments ديال la lampe، شكون هما اللي كينتميو les conducteurs، شكون هما اللي كينتميو les isolants. اذا نبداو بالاولى. Donc filament, filament c'est un conducteur، موصل كهربائي. Les tiges métalliques, c'est un conducteur, le kilo, conducteur, et pneu central, conducteur. Donc انا حاولت كتبت هذوك les conducteurs من هذا الطرف، ومن الطرف الاخر كتبت les isolants. Donc ampoule، يعني الحبابه الزجاجيه، isolant. Perle، حلقه تثبيت، حتى هي isolant. كذلك ciment، اسمنت، حتى هو isolant. Donc شنو الدور ديال الاسمنت؟ غير كيشد لي هذه الحبابه الزجاجيه باش ما تسقطش، بحال مثلا قلتي في بلاصه تلعب الدور ديال ال colle مثلا. Verre noir، هاد ال verre noir زجاج اسود، ولا كنديروا ماده عازله، يعني كتعزل ما بين هاد ال pneu central وهاد le tige métallique اللي كيهبط عند pneu central. Donc هاد العناصر اللي كاينين مكتوبين من هاد المكان فهما les isolants، وهاد العناصر اللي كاينين هنا، les éléments اللي كاينين هنا، فهما des conducteurs. Donc شنو هي la chaîne conductrice d'une lampe؟ يعني منين كيبدا وفين كيسالي؟ Donc حاولوا نتوما تعاودوها دابا. مثلا دير pause وحاول تقراها، مثلا تقول شنو هي la chaîne conductrice، عاد ندوزو سميتو نشوفوها حنايا. اذا بعد ما شفنا الوصف ديال هاد la lampe، اذا غنشوفوا la chaîne conductrice d'une lampe. اذا la chaîne conductrice d'une lampe est kilo, tige métallique 1, filament, tige métallique 2, pneu central, ou bien l'inverse. تقدر تقول لي مثلا من هنايا pneu central, tige métallique 1, filament, tige métallique 2, kilo. Donc هذه هي la chaîne conductrice d'une lampe. اذا كنتمنى الله يرضى عليكم تحاولوا تفهموا الدرس، ولكن قبل الله يرضى عليكم غادي نخلي لكم هاد la page هادي باش تكتبوها، عاد ندوزو الفقره الجايه اللي غتكون في الفيديو القادم ان شاء الله. حاولوا الله يرضى عليكم تكتبوا هاد الفقره. انا غادي نخلي لكم دابا image. اذا ها هي l'image ديال هاد الورقه هادي. حاولوا ديروا pause وكتب هكا بحال هادي، بحال كيف ما هي في الورقه، كتبها حتى انت في الدفتر ديالك. اذا في الحصه اللي في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو جديد وغادي نشوفوا درس جديد، les types de montage. كنت بغيت ندير les types de montage دابا، mais ملي شفت بان بعض الاقسام بحال كيف ما قلت لكم الاولى واحد والاولى ثلاثه مازال ما كاتبينش هاد les conducteurs، هاد les isolants مع les conducteurs، اذا من الاحسن باش نتقادو كاملين. دابا ان شاء الله تقادينا كاملين. في الحصه، في الفيديو الجديد، غادي نشوفوا ان شاء الله درس جديد الا وهو les types de montage. اذا بغيتكم كلكم الله يرضي عليكم تراجعوا هاد الدرس هذا، mais غادي نعطيكم تمارين ديال هاد الفقره اللي قرينا دابا، تخرجوها، واللي خرجها يصيفط عليا في واتساب في message خاص ونحاول انا نصححها معاك. يعني اي واحد توصل بهذا الفيديو هذا، يعني كلكم خاصكم تشوفوا هذا الفيديو هذا. اذا حاولوا الله يرضي عليكم تخرجوا هاد التمارين اللي غادي نوريكم دابا، ومن بعد ان شاء الله صيفطوهم ليا في واتساب باش نخرجهم معكم ان شاء الله. Exercice 3, la page 102 et exercice 9, la page 104 et exercice 2, la page 100. اذا هاد ثلاثه ديال التمارين خرجوهم الله يرضي عليكم وصيفطوهم لي في واتساب ملي تخرجوهم. اذا ما بقى لي الا نودعكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد كيف ما قلت لكم في الدرس ديال les types de montage. اذا تهلاو في روسكم وحاولوا تقراو الله يرضي عليكم مزيان. استغلوا هذا الوقت هذا، ما تحاولوش مثلا توقفوا على القرايه، لاننا في هذه الظرفيه هذه اللي كيعيشها البلاد بهذا الوباء. كنتمنى لكم ان شاء الله حياه جيده والى اللقاء.